السلام عليكم اخوتي الكرام، مساء الخير. ان شاء الله الدرس تاع اليوم او الموضوع تاع اليوم هو معروف بلي بلوجر. لان الاخوان بعض المرات الاخوان كيفتحوا النافيغاتور تاعهم كيلاحظوا هناك مجموعه الايقونات ايماج بلاي جيماي درايف. كنا نتكلموا على الجيماي وخاصه جوجل بليس، كنتكلموا على الدرايف كيفاش نديروا المحتويات نتاعنا تمايا ونبارطاجيو مع الاخوان تاعنا. باقي لنا البلوجر كاين يمكننا نديروه من جوجل او كندير من الووردبريس. الان نشوفوا بالووردبريس ابري ان شاء الله من بعد نستعملوا جوجل، لان جوجل تقريبا سهل. الووردبريس غادي ندخلوا للسيت نتاع الووردبريس. فوالا، من بعد الاخوات الكرام نمشيو نضغطوا على الايقونه الحمراء قد ستارت. من بعد نعمروا هاد الاستمارة نتاعنا. اوكي، ريسبكت بوان ريسبكت اسمح لي ريسبكت اروباس جيميل دوت. فوالا، من بعد نديرو زعما ريسبكت الباسورد نجيبوه غير هو ريسبكت 2013 تقريبا. احنا غادي نديرو البلوك تاعنا ريسبكت علاش ما نديروش اقرا ريسبكت؟ لا، ريسبكت اقرا اذا علامه خضراء يعني موافق. تقريبا الا بغيت تشريه نو هنا الفري كريت بلوجر. اذا نمشيو للميل ديالنا ناكتيف داكشي من الميل ديالنا ووردبريس. فوالا، اكتيفيوه اكتيف بلوج. اذا تقريبا نبحيو السلطة هكا. الوقت اذا ريسبكت اقرا انجليش الاحسن نختارو فرانس. نكست سيت اب. الان يمكن نختار واحد التام، والتام ماشي مشكل من بعد ولا ونشونجيوه نشوفوا هاد التام. اذا تقريبا فينيش. اذا تقريبا باقي لنا الان الاخوان فقط نمشيو للادمينستراتور و تقريبا نشوف المسائل تاعنا. اوكي، فين غادي نذهبوا؟ لان تقريبا الاخوان غادي نكتشفوا هذاك الشيء جميعا. سيتينغ اطون شونجي سي سا اي ما درتش او ديفرونسي كونتري كوفري سيليكت موبايل نو سيف تنجد سيف. utilisateur respecte mot de passe sécurité compte sécurité profil public mise application chaque mise application my profile public. Cette information prénom le prénom non public. هنا نديرو informatique changer votre avatar. اخويا بغينا نسجلو كليك تغير الصورة تاعك enregistrer la modification. اوكي، نوفيل ارتيكل بغينا نكتبو شي ارتيكل
ولا قبل ذا وذاك الخوت الكرام، قبل هذا وذاك نمشيو تقريبا الادمينستراسيون. من الاحسن نمشيو للادمينستراسيون، نمشيو للادمينستراسيون وبتما نقادو الامور من الاحسن بالادمينستراسيون. اذا نمشيو للادمينستراسيون، نمشيو للاتيليزاتور، نمشيو مون بروفايل. اذا لو نو ريسبكت البرينون، ريسبكت انفورماتيك، قلت تقريبا هما هادوك والريجستري. نمشيو الان الاخوان لابارونس، نمشيو للتام. الاخوان التام هنا نتابعوا معنا في التام. غير في التام عندكم الخوت مجموعه تاع لو تام، غير حضي راسك مثلا هذا غراتويتمون، ولكن كاين الاخوان لي بايون، هذا بايون بلا داعي. مثلا الاخوان يشوف، ولا يمكن لك تمشي للريشيرش هنا وكتب مثلا هذا انفورماتيك، نكتبوا مثلا كمبيوتر ولا ونتيليشارجيو ونحطو. مثلا غادي نشوفوا هذا اكتيفي هذا، اذا اكتيفيوه. اذا هذا الاخوان ندير واحد اوفر اونغ باش نشوفوا ان ميم طون. اذا اخوتي الكرام لاحظت سيت ادمين مسائل مازال ما تنخاوي. نمشيو للارتيكل. في الارتيكل الخوت، ها هو الارتيكل عندنا. الارتيكل غادي نديرو اجوتي. في الاجوتي اذا اجوتي هنا يمكن لك الخوت تكتبوا مثلا، غادي نكتبوا هنا لوجيسيال غادي نديرو تيست لوجيسيال مثلا في ال سي. غادي نبحثوا واحد الارتيكل على في ال سي، ولا باش كيفاش نكتبوه مثلا في ال سي. مثلا في ال سي نشوف واحد الارتيكل. اذا في ال سي غير هنا الايقون، نكليكيو على الايقونه باش تظهر لنا مجموعه الايقونات. اذا كنترول في، اذا هو هذاك. مثلا بغيت دير لو تيتر او سيليكسيوني ونديرو غرا ايطاليك، نغيروا له الكولور نديرو مثلا احمر. اوكي. اذا هنا غادي مثلا الاخوان نزيدو مثلا، غادي نضيفوا واحد مثلا فيديو. نمشيو لليوتيوب، نمشيو لليوتيوب غادي نديرو الفي ال سي، الفي ال سي مثلا. شوفوا شي فيديو تاع الفي ال سي مثلا، مشاهد قناه الجزيره الرياضيه مثلا. ناخذ هذا اللين، هاد اللين الخوت باش نحطوه ولا نحطو صوره. كيفاش ذلك؟ عندنا جوج تاع الطرق، سواء نمشيو اجوتي ان ميديا هنا اخوان، انسير شوف انسيري ان يو ال. اوكي، انسيري مثلا غليسي لا فيشي ترانسفورمي ايديت لو بلاك. مثلا انسيري مثلا هنا غادي نحط اليو ال مثلا داك ندير انسيري الارتيكل. فوالا الاخوان. اوكي، ولا لا داعي لهذا الشيء، غير نحط اللين تاعي. اذا هنا سواء غادي ندير اورجستر ليبريون، سواء ندير واحد لابيرسي، ولا ندير بيبليي. اوكي، مثلا غادي نديرو بيبليي، ملي غادي نديرو بيبليي وغادي نلاحظوا. غير نعتذر الاخوان الا كنت نخف شويه، لا شيء تقريبا صلاه العشاء قربت. فوالا الاخوان لوجيسيال المسائل تاعنا، ولكن غادي ليها. فوالا لاحظوا الاخوان، هي لاحظوا الاخوان اللي عطانا. انا من نفضل نعطي سواء كل واحد وعلى حسب الذوق ديالو، ولا مثلا نحطوها الاخوان غير باش تروح ليسباس. غادي نمشي انا هنايا فين تولي هنايا، تولي فيك تولي زارتيكل، تولي لادمينستراسيون ديالك. نعطيها الخوت تولي زارتيكل. نعطيها واحد الدقيقه الاخوان.
الله اكبر يا الاخوان. راه عندنا مثلا الان صلاة العشاء، غير واش تا هو فوالا. موديفي لارتيكل، كليك على موديفي لارتيكل. غير الاخوان هنايا نسيليكسيونيوها. لاحظوا الاخوان هاد السلسله راه غادي تاكتيفا، ونحطوا اللين تاعنا هنا ونديرو اجيتي لو لين. مثلا انا غنديرو ميتر اجور. لاحظوا الان الطريقه كيفاش، لاحظوا الان. لاحظوا الاخوان حط اللين لينا باش بقى يجينا نربحوا لي زيسباس. هذه من جهه. كاين واحد الطريقه اخرى. لاحظوا الاخوان هنا حطوا لوجيسيال تيريد. مثلا غنديرو هنا موديفيي هاد لوجيسيال، مثلا غادي نقلعوا هذاك ولا غادي نقلعوا حنا كاع هذا هاد لوجيسيال ونديرو اوكي. لاحظوا باش ما يجيناش اللين كبير. اوكي هذه من جهه. هنا الخوت، هنا لي كاتيجوري. مثلا غادي ديك لي كاتيجوري هما الاخوات اللي كيجيو لنا مثلا على اليمين. هاد لي كاتيجوري مثلا غنديرو هنايا اجوتي ان كاتيجوري. غادي نسميو مثلا لوجيسيال اجوتي لي كاتيجوري. هنا غادي نحاول هادي. لاحظوا الاخوان اكتيلياسيو. غادي نلاحظوا الاخوان لوجيسيال في ال سي لوغ اوت ميتا مي. ربما الاخوان هذا التايم ماشي في المستوى، هذا التايم يظهر لي انا ماشي في المستوى. هادشي اللي راه بان لي انا لينا شت انا الخوت. انا شت دي تيم مهم ريتما. يعني اخوان تاني شويه كيما نقولوا الاخوان راه حتى لوجيسيال. اخوان لاحظوا لوجيسيال جانا الكاتيجوري لوجيسيال. كون كليكيو عليها غادي نلاحظوا الاخوان يدينا داك. اذا زدنا واحد الكاتيجوري هنا الاخوان نمشيو للويدجيت. سي كوا لو ويدجيت؟ لي ويدجيت لي بارونس تم لي ويدجيت هما الاخوان اللي هادو الاخوان. عندنا الريشيرش ارتيكل مثلا، نزيدو شي حاجات ما ارشيف ما كانش. غادي غير نشدوها ونجليسيوها هنايا. ارشيف زدناها. بوطون كاتيجوري غادي نزيدو الكاتيجوري. ديجا كاينه كاتيجوري. فيسبوك، بوطون فيسبوك باغ اكزومبل. فوالا بوطون فيسبوك. غير فيسبوك الاخوان هذا نكتبو مثلا ماروك كمبيوتر اقرا ريسبكت. ونمشيو مثلا هنايا فيسبوك نتاعنا تاع الغرفه فيسبوك. نحطو اللين. اسمحوا لي نلغي هنايا ام كومب دو اونطري. ونجيبو هاد اللين ونحطوه هنايا. مونطر لي فيساج وندير اورجستري. وغادي ناكتياليزيو. غير الحوار تقريبا اخوان لاحظوا معنا هذا هو تقريبا تاع الفيسبوك.